السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد في قناتكم انفو فارماسي، القناه اللي تهتم بكل ما يتعلق بالصيدله. اليوم راح نتكلموا على لا فارماكوسينيتيك. لا فارماكوسينيتيك كما هي معروفه بكل بساطه هي تاثير الجسم على الدواء قبل ما يكون عندنا كما نعرفوا كامل تاثير الدواء على الجسم. لكن هذا الدواء قبل ما ياثرنا على الجسم لازم نعرفوا باللي الجسم هو اللي ياثر عليه. لو برينسيپ اكتيف هذا راح يسلك لنا ان تراجي طويل باش يلحق للتاثير ديالو. من بعد ما لازمش يقعد جسم الانسان، لازم يخرج. راح نعرفوا كيفاش يخرج وشنو هما كامل لي زيتاب اللي يجوزهم وشنو هما لي بارير اللي يجوزهم. كامل هاد ليتود تاع هاد لي زيتاب راح نقراوها في لا فارماكوسينيتيك. معلومات كثيره ومهمه لازم على كل واحد في الصيدليه يتعرف عليهم، وحتى الناس اللي ماشي في الصيدليه من مصلحتها انها تتعرف على هاد الامور باش تعرف الدواء اللي يدخل جسمها كيفاش الجسم تاعنا يتعامل معاه. الوغ لا فارماكوسينيتيك تعريف تاعها المبسط هو لو ديفونير دو ميديكامون دون لورغانيزم، يعني وشنو هو المصير تاع الميديكامون في الجسم تاعنا. ولا تعريف اخر هو ليفي دو لورغانيزم سور لو ميديكامون. يعني عندنا كات ايتاب راح ندرسوهم وحده بوحده بالتفصيل، نعرفوا شنو هو الهدف من معرفتنا كل ايتاب. اول ايتاب هي لابسوربسيون واللي هي لو باساج دو ميديكامون دو سون سيت داكسيون دو سون سيت دادمينستراسيون، يعني منين يجوز سواء لي فوا اللي قريناهم كامل، لي فوا اللي قريناهم في لي فيديو اللي فاتوا على سيركولاسيون جينيرال، يعني من يدخل الدواء لجسمنا باي طريقه من الطرق اللي قريناهم حتى يلحق لا سيركولاسيون جينيرال. من بعد نحن ندرسوا لا ديستريبيسيون، هي لا ريبارتيسيون دو ميديكامون دون لي تيسو دو لورغانيزم. ثالثا نحن نقراو لو ميتابوليزم وهو لا ترانسفورماسيون دو ميديكامون فاسيليتي سون اكسكريسيون، معناتها كيفاش يتحول لنا الدواء باش تكون عنده قابليه للطرح، يعني باش يخرج من جسم الانسان. ليكسكريسيون هي ليليميناسيون، ومن بعد عندنا ليكسكريسيون ولا ليليميناسيون هي إليميناسيون دو لورغانيزم، خلاص كيفاش يخرج لنا من جسم الانسان. الهدف ديالنا من دراسه لا فارماكوسينيتيك راح يتمثل في لو شوا دو لا فوا دادمينستراسيون، معناتها كيفاش نخيروا لا فوا اللي يدخل بها الميديكامون جسم الانسان. يعني علاه باغ اكزومبل عندنا دواء تكون غير باغ فوا انترافينوز وما يروحش باغ فوا باغ اكزومبل فوا اورال اي انسي دو سويت. راح يحدد لنا لو شوا دو لا دوز اي لو ريتم دادمينستراسيون، معناتها شحال لازم ننجكتيو، لازم شحال لازم ننجكتيو من لا دوز 1 غرام 0.5 غرام سا ديبون، و لو ريتم مره في النهار، جمعات في النهار، 3 مرات في النهار. علاش دواء يتشرب مره دواء يتشرب 3؟ علاه هاد لا ديفيرونس كامل؟ لو شوا دو لا فورم غالينيك كومبريمي انجكتابل سوبو كريم. علاه كيفاه حددوا لنا هادو كامل لي فورم لي دوز كامل يتحددوا لنا ابارتير دو لا فارماكوسينيتيك. لازم نعرف انه لا فارماكوسينيتيك تختلف من شخص الى اخر حسب الفيزيولوجيه تاع جسم الانسان. عندنا لي فاكتور اللي راح لي فاكتور كي فون انفلونسي لي زيتاب دو لا فارماكوسينيتيك هما لاج دو باسيون، معناتها السن تاع المريض. يعني واحد صغير ماحش يتعامل مع الدواء كيما واحد فيه عمره 20 سنه ولا كيما واحد فيه عمره 70 سنه، تختلف. لي باثولوجي اسوسيي يعني هما الامراض يعني المصاحبه لهذا المرض اللي عندنا، مثلا لانسوفيزونس رينال، لانسوفيزونس كاردياك، لي باثولوجي ديجستيف تاني حيأثرنا بشكل كبير سورتو على لابسوربسيون. لي كارactéristiques physico-chimiques دي ميديكامون، les interactions avec les médicaments ou les aliments. عندنا دواء يتشرب بعد الماكله، دواء يتشرب قبل الماكله. عندنا دواء هذا اسكو هذا يمشي لي مع هذا الدواء، اسكو حيأثر عليه. كل هذه الامور راح تأثر لنا على لا فارماكوسينيتيك. اول étape اللي هي مهمه بزاف هي l'absorption. La définition c'est le processus par lequel le médicament passe de son site d'administration à la circulation sanguine. يعني هي كيفاش يجوز لنا الدواء من son site d'administration، يعني منين يتاخد حتى يلحق لا سيركولاسيون الدورة الدموية. دونك عندنا plusieurs sites d'administration، وكل سيت دادمينستراسيون عنده سا سبيسيفيسيتي، معناتها الخصوصيه ديالو.
Parmi les voies d'administration, on a un cas particulier اللي هو la voie intraveineuse اللي فيها ما كاش absorption. Alors, toute la dose administrée atteint la circulation générale. معناتها كل la dose اللي احنا نجيكتيوها par voie intraveineuse راح تلحق لنا la circulation générale. C'est pour ça نسموها la voie d'urgence, نستعملوها toujours في les urgences. Et la voie la plus fréquente يعني المتداولة كثيرا هي la voie orale وهي اللي حنديطايو فيها فيما يلي. في هذا لو طابلو كاين كما نشوفوا لا سورفاس دابسوربسيون معناتها المساحه تاع الامتصاص اللي حتكون على مستوى لو توب ديجستيف. داكور، لو توب ديجستيف هو الجهاز الهضمي اللي يبدا من لا بوش حتى لو ريكتوم. داكور، كما نشوفوا بالترتيب. اللي لاحظنا هذا يعني المعين ولا المستطيل هذا اللي ملون بالازرق فيه لو جيجينوم و ليليون اون بارتي تاع l'intestin. Très bien. واش غنشوفوا المساحه تاع l'absorption 60 متر مربع في لو جيجينوم و ليليون. alors كيما نشوفوا في لابوش لوزوفاج لي ستوما نلقاو فقط 0.000. يعني هنا يبين لنا باللي المساحه تاع الامتصاص حتكون قليله بزاف. يعني وين راح يكون l'absorption تاع الدواء؟ راح يكون في لو جيجينوم و ليليون. يعني لا بروميير بارتي من الانتستان غرال كيما نشوفوا في هاد لافيش داينا تكبير من الجيجينوم والليليون فيه كما نشوفوا لي فالفول. من بعد لي فالفول فيهم دي فيلوزيتي انتستينال. لي فيلوزيتي فيهم لي ميكروفيلوزيتي و لي زونتيروسيت. alors au niveau des entérocytes اللي راح يتم امتصاص دواء l'absorption وتجوزنا من لا لوميير انتستينال لا سيركولاسيون سانغين. كيما نشوفوا في هاد لا بلونش الميكانيزم المستعمل هو لا ديفوزيون باسيف. il y a plusieurs ميكانيزم نطرقوا ليهم ان شاء الله في الفيديو الجايين، ولكن اليوم حنهضروا على الميكانيزم تاع لا ديفوزيون باسيف تمشي مع لو سونس دو غراديون دو كونسونطراسيون ماشي عكس. يعني من مكان يكون فيه اكبر تركيز من الدواء المكان فيه اقل تركيز من الدواء. وهذا الجانغ تاع لي ميكانيزم نو كونسوم با دينيرجي، ما نستهلكش فيه الطاقه. داكور، لابسوربسيون راح يكون عليها دي انفلونس يعني تاثيرات. اول تاثير نتحدثوا عليه هو الاهم هي ليفي دو بروميير باساج هيباتيك واللي لازم عينا نعرفوه. لانه الدواء لما نستهلكوه عن طريق الفم راح يجوز لنا ليستوما ensuite l'intestin كما تفهمنا. من بعد راح يصرالو au niveau des entérocytes un métabolisme par les enzymes intestinales ينقصوا من الفعاليه تاعو. من بعد راح يزيد يجوز لافين بورت يجوز للكبد، والكبد المعروف عنه المهمه تاعو الاساسيه هي التخلص من السموم. راح يعتبر هذا الدواء كسم ويحاول انه يتخلص منه، دونك يزيد ينقص له الفعاليه ديالو. alors الدواء لما يلحق لا سيركولاسيون سانغين راح يلحق ناقص. هذا يسموه ليفي دو بروميير باساج هيباتيك. اي حاجه عندها علاقه مع الكبد لو فوا نسموها هيباتيك. دونك لا فراكسيون اللي راح تلحق لا سيركولاسيون سانغين راح تكون ناقصه. يعني انا لما نتناول 1 غرام من ان كومبريمي راح لازم نعرف بلي ماش تلحق 1 غرام، راح تلحق ناقصه 1 غرام. وهذا هو الفرق اللي يديروه لنا لي ديفيرونت فوا. كما قلت لكم لا فارماكوسينيتيك راهي رايحه تحدد لنا لا فوا دادمينستراسيون لا فورم غالينيك. لا biodisponibilité F هي la quantité de médicaments qui atteint la circulation générale et la vitesse à laquelle elle l'atteint. يعني كميه الدواء اللي تلحق لنا للدم مع السرعه ديالها تتحدد لنا بشرطين ولا تحدد لنا deux facteurs اللي هما la dégradation du médicament dans la lumière intestinale واللي تصرى بلي انزيم اللي تفرزهم لي بكتيري دو لا فلور intestinale ou l'effet de premier passage hépatique est-ce qu'il est fort ou bien faible. alors اذا حكمنا النوتيس وقينا فيها F est égal 100%. واش معناتها الكلمه هذه؟ معناتها لا biodisponibilité élevée، معناتها tout le médicament atteint 100. معناتها اذا شربنا 1 غرام تلحق 1 غرام. يعني pas d'effet de premier passage hépatique، يعني هي مختصة بلا voie intraveineuse en général.
إلا صبنا اف باغ اكزومبل تيكال 30%، معناتها هنا نعرف بلي غير 30% فقط من هاد لو ميديكامون راح يلحق لو سون ديالنا، معناتها هاد الدواء جازلنا بان ايفي دو بروميي باساج ايباتيك تري فور. هذا فيما يخص l'absorption digestive. les autres voies d'administration ما راحش يجوزوا لنا بلا فيمبورت وما راحش يجوزوا لنا بلو فوا. alors كيما نشوفوا لا فوا سوبلينغوال راح تجوز ديريكتومون لو سيستيم كاف. سيستيم كاف هذا راح نتعرفوا عليه بيان في لو سيستيم كارديوفاسكولير اللي هي لي فين كاف اللي يدخل منهم الدم للقلب. هادوما لي فين كاف. عندنا لي فين كاف انفيريور و بوست و سوبيريور. لي فين كاف انفيريور راح يجيبوا لنا الدم من الاعضاء السفليه نتاع الجسم، ولي فين كاف سوبيريور راح يجيبوا لنا الدم من الاعضاء العلويه للجسم، وكلهم راح يدخلوا لنا في القلب. هذا نديرو بالتفصيل في الدرس تاع لا سيركولاسيون لو سيستيم كارديوفاسكولير ان شاء الله. باك لازم نعرفو بلي لي زوطخ فوا كوم لا فوا سوبلينغوال راح تجوز ديريكتومون بار لي ميكوز دو لا بوش لو سيستيم كاف كيما لقينا في لي فوا دادمينستراسيون دققنا فيها مليح. لا فوا ريكتال تجوز فقط من لي فين هيمورويدال انفيريور، يعني لا كونتيتي اللي تجوز من لي فين هيمورويدال سوبيريور راح تجوز لنا على لا فين بورت. اتونسيون les autres voies comme la voie sous-cutanée, la voie intramusculaire, la voie transdermique كلهم راح يدخلوا directement في le système CAF. et عندنا la voie pulmonaire يعني les produits inhalés يعني المستنشقة راح تجوز directement في les poumons. les poumons علاش أنا ماناش دايرينها في le système CAF puisque ما راحش يجوزوا على les veines CAF. لي بومون عندهم علاقة أخرى مع القلب نشوفوها تاني في لو سيستيم كارديوفاسكولير. كل ما لازم نعرفوه إنه هاد لي فوا راح تدخل ديريكتومون لو سيستيم كاف و ديريكتومون لو كور، ومن تما تصالنا لا ديستريبيسيون اللي احنا نهضروا عليها في الفيديو القادم إن شاء الله. لازم نعرفو باللي هاد لابسوربسيون كاين عندها تأثيرات أخرى. كاين d'autres facteurs qui influencent l'absorption digestive, منها les facteurs médicamenteux et les facteurs gastro-intestinaux. les facteurs médicamenteux اللي يتعلقوا بلي كاركتير فيزيكو-شيميك تاع le médicament في حد ذاته comme la taille. كل ما تكون لا تاي تاع le médicament كبيرة الامتصاص تاعو يكون أقل. comme la structure, la forme, la vitesse de dissolution. comme les excipients نزيدوهم parfois comme les comprimés تاع les gastro-résistants راح يبطئوا لنا الامتصاص. يعني هادو اللي عندهم علاقة مع لو ميديكامون. اللي عندهم علاقة مع الإنسان عندك لو بياش انتستينال، عندك لي زونزيم انتستينو، لا فلور انتستينال لي بكتيري اللي متواجدين في لا فلور انتستينال من شخص لاخر يختلفوا. ان شاء الله نديروا درس مخصص على لي ميكروبيوت واسمهم لي ميكروبيوت نفهموا مليح واش معناتها هاد لي بكتيري. لي مالادي تاني يأثروا مثلا لا مالادي دو كرون راح دير لنا تأثير على الامتصاص بيان سور. كوم لو ديبي سونغان. لو ديبي سونغان انتستينال يختلف من شخص لاخر. كل ما كان لو ديبي سونغان يعني سرعة الجريان تاع الدم أسرع كل ما كان الامتصاص أكبر. لو فيدونج غاستريك مثلا لما ناخد دواء مع الأكل لازم نعرف بلي لابسوربسيون راح تكون قليلة. احنا ناخدوه يعني وفقا لمعايير السلام باش ما يشكلناش دي تروبل غاستريك ولا يوجعنا في المعده كوم لي زونتي انفلاماتوار كوم لي بيبروفان، ولكن لازم نعرفوا بلي الامتصاص راح يكون اقل. ولكن لما ناخذ الدواء بعيد عن الاكل الامتصاص راح يكون اسرع، يعني قبل الاكل ولا بعد الاكل ولا في وسط الاكل. هذا راح يحدد لنا السرعه تاع الامتصاص تاع الدواء. Il faut faire attention les antiacides ou les pansements gastriques puisque les médicaments راح يديروا لنا un ralentissement et la diminution de l'absorption، يعني ينقصوا لنا من امتصاص الدواء. يعني توجور لما يجيك الصيدليه نوتيس فيها ان بونسمون غاستريك ولا ان انتي اسيد، يفو تنصح المريض تاعك انه يبعد بينها وبين اي دواء تاني
لماذا؟ باش تكون عملية الامتصاص كاملة. يعني هذه نصيحة بآخر الفيديو، ونتلاقاو في فيديو إن شاء الله القادم مع لا ديستريبيسيون. سلام.